حتى كاين 70، واحد حتى كاين 70. السلام عليكم الاخوان، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. تبارك الله، تبارك الله جميع الماركات ديال الحوت تبارك الله كاين اليوم. اليوم مستعدين معكم الاخوان، من A ل Z تبارك الله، الحوت جميع الحوت تبارك الله كاين اليوم، والاثمنه راه منخفضة تبارك الله. السردين اليوم 12 درهم الكيلو، وكاين الكفتة السردين، وكاين السردين مطحون اللي بغيتو الاخوان، كلشي كاين تبارك الله، كلشي كاين. كاين الكالامار تبارك الله حتى هو 120 درهم اليوم، الكالامار 120 درهم، ثمن مناسب تبارك الله الاخوان. كاين اللويزي تبارك الله، اللويزي 5 نجوم تبارك الله باقي بالبنات ديالو، اللهم بارك. كاين اين ناس تبارك الله. بالنسبة لل friture، تبارك الله في واحد الماكلة رائعة بالمقله والشويه وحتى الفران تبارك الله. انا ناس تبارك الله 5 نجوم والثمن مناسب 20 درهم الكيلو الاخوان، يعني اللي عنده فلوس غادي ياكل، اللي ما عندوش غادي ياكل. انا ناس تبارك الله مازال تبارك الله باقي حي 20 درهم الكيلو تبارك الله. هذا من الحوت اللي هو ابيض، مزيان بالمقله، مزيان في الشويه، ومزيان في الفران. هذا الاخوان انا فطرت به البارح في واحد الماكلة تبارك الله، راه ما نعاودش لكم الاخوان. انا ناس نفضلوا انا على بريكه، ونفضلوا على فوشامه، نفضلوا على البطيش، في واحد الماكلة تبارك الله رائعة. تبارك الله انا ندير لكم الاثمنه تبارك الله، الخير راه موجود تبارك الله، الطوابله ما تبارك الله عامرين كاملين، جميع الحوت تبارك الله كاين، كلشي كاين تبارك الله اليوم. ندير لكم الاثمنه، غنعطيكم الاثمنه. ام عبد الرحمن صباح الخير اخي عز الدين، صباح النور اختي ام عبد الرحمن، الله يسخر اخي عز الدين، اللهم امين. في ام عبد الرحمن. كاين السردين 10، 12 درهم الكيلو، كاين السردين 12 درهم الكيلو، وكاين السردين مطحون كفته، كاين السردين مطحون كفته بالعطور ديالو 40 درهم الكيلو. محمد جيب لي عطريه الحوت، عطريه الحوت مع الناس، جيب كلشي، زيد جيبو دابا هو الاول. كاين passaman 55 درهم الكيلو، passaman تبارك الله مليح، اللهم بارك. 55 درهم الكيلو، passaman 55 درهم الكيلو، 55 درهم الكيلو. كاين هذا الحوت، هذا الكوكروج هذا، 30 درهم الكيلو، كوكروج 30 درهم الكيلو. واحد انا اي واحد كيدير 30 درهم، واحد كيدير 30. كاين كوكروج 30 درهم الكيلو، كوكروج 30 درهم الكيلو. كاينه بوقه بيضاء، بوقه بيضاء، 25 درهم الكيلو، بوقه بيضاء 25 درهم الكيلو تبارك الله الاخوان. بوقه بيضاء 25 درهم الكيلو. كاين البونيت، 30 درهم الكيلو، البونيت تبارك الله مليح، 30 درهم الكيلو، 5 نجوم تبارك الله. كاين اللويزي 55 درهم الكيلو، وكاين الكالامار تبارك الله، الكالامار 120 درهم الكيلو، الكالامار 120 درهم الكيلو ديال الباريخات، 120 درهم الكيلو. كاين الشرن، الشرن، كاين الشرن كاينه 18 درهم وكاينه 20 درهم، كاين الشرن 18 درهم وكاين 20 درهم. بارطاجيو الاخوان اللي كيتفرج في هذا ال live هذا، ما ينساش يبارطاجي. الحاضر يعلم الغيب. تبارك الله الروبيو، 28 درهم الكيلو، الروبيو تبارك الله 28 درهم الكيلو. صراحة، شهر دابا قبل رمضان تبارك الله الخير هذا ما بقيناش شفناه اليوم تبارك الله. الحمد لله كما قلت لكم البارح الاخوان، رمضان جاب الرزق ديالو، الحمد لله الاخوان. كاينه السلطة هذه 45 درهم الكيلو، هي الطبق واحد كيدير 45. السلطة تبارك الله ديال ال filet غليظة 45 درهم الكيلو، وكاينه السلطة بالبياسه 35 درهم البياسه. تبارك الله كاينه الكولا، كاينه الكولا 70 درهم الكيلو، واحد كيدير 70 درهم هنا. محمد، محمد جيب يا عبد، جيب ورقة منا، جيب ورقة منا. كاينه الكولا 70 درهم الكيلو، الكولا ناقصه البارح، انا البارح 10 درهم 70 درهم الكيلو. كاينه الجدعه، كاينه الجدعه 90 درهم الكيلو، جدعه تبارك الله 5 نجوم 90 درهم الكيلو. الكروبيت النقي، 130 درهم. تبارك الله كاينه جدعه 5 نجوم تبارك الله 5 étoiles، 90 درهم الكيلو، 90 درهم الكيلو. كاين لاباطيش 40 درهم الكيلو، لاباطيش تبارك الله غليظة 40 درهم الكيلو، 5 نجوم تبارك الله ديال الخيط، 40 درهم الكيلو. المومو تبارك الله 40 درهم الكيلو. كاين الكروفيت، 140 درهم الكيلو، الكروفيت غليظ، 140 درهم الكيلو. كاين ال merle friture، 85 درهم الكيلو، ال merle friture 85 درهم الكيلو. سلوى بن سويدة صباح الخير عز الدين، المومو ديال الحوت. صباح النور اختي سلوى بن سويدة، تحياتي ليك. كاين ال sole plage 75 درهم الكيلو، وكاين pageot extra، pageot حر، 120 درهم الكيلو، pageot حر تبارك الله 120 درهم الكيلو، pageot حر 120 درهم الكيلو. كاين pageot pagre، pageot pagre 85 درهم الكيلو، وكاين التيربو، كاين التيربو 130 درهم الكيلو، التيربو 130 درهم الكيلو، التيربو 130 درهم الكيلو. كاين الشرغو 90 درهم الكيلو، الشرغو 90 درهم الكيلو. الصافي غنجيبو في بركه. ويمشي يجيب هكا. كاينه بريكه 65 درهم الكيلو، بريكه تبارك الله. غليظة 65 درهم الكيلو. وكاين الشرغو 90 درهم الكيلو، الشرغو تبارك الله حي. 90 درهم الكيلو. الشرغو تبارك الله جوده 90 درهم الكيلو. كاينه بريكه 75 درهم غليظه، بريكه 75 درهم الكيلو. كاين ال daurade royale 120 درهم الكيلو. ال daurade تبارك الله مازال تبارك الله باقي حي. 120 درهم الكيلو. كاين ال gamba royale 200 درهم الكيلو، ال gamba royale مازال باقا في promotion 200 درهم الكيلو. كاين ال rouget 60 درهم الكيلو. كاين ال rouget تبارك الله مليح 60 درهم الكيلو. ال rouget خمسة نجوم تبارك الله. 60 درهم الكيلو، ال rouget 60 درهم الكيلو. فوشامه moyenne 55 درهم الكيلو. فوشامه تبارك الله مليحة 55 درهم الكيلو. كاين الدبدوب 90 درهم الكيلو، الدبدوب تبارك الله مليح. 90 درهم الكيلو، الدبدوب 90 درهم الكيلو. كاين الكالامار 140 درهم الكيلو، الكالامار 140 درهم الكيلو. وكاين الشرغو هذا 60 درهم الكيلو، الشرغو تبارك الله مليح اللهم بارك. 60 درهم الكيلو تبارك الله. البارح كان خوه ب 75 درهم، اليوم اصبح ب 60 درهم الكيلو. كاين rascasse البارح كان ب 70 درهم، اليوم 45 درهم الكيلو. 75 درهم باش كان البارح، اليوم 45 درهم، ناقصه 30 درهم. في ال rascasse 45 درهم الكيلو. كاينه الشيليه 55 درهم الكيلو. ال saumon 55 درهم الكيلو. ال saumon 55 درهم الكيلو. قالت لي كدير ال saumon 55 درهم، 55. ال saumon تبارك الله 5 نجوم. 55 درهم الكيلو. كاينه تاكبا ال membré 65 درهم الكيلو. تاكبا 65 درهم الكيلو. كاين السامبير 85 درهم الكيلو، السامبير 85 درهم الكيلو. كاينه الصنديه، كاينه الصنديه 70 درهم الكيلو، الصنديه 70 درهم الكيلو. كاين الكالامار 120 درهم الكيلو، الكالامار 120 درهم ديال الباريخات. وكاين الدبدوب 60 درهم الكيلو، الدبدوب تبارك الله حي moyen 60 درهم الكيلو. كاين ابلاغ 75 درهم الكيلو، 55 saumon. كاين ابلاغ 75 درهم الكيلو، ابلاغ مليح تبارك الله 75 درهم الكيلو. كاين افاج شامة، شامة تبارك الله حره. 130 درهم الكيلو، 130 درهم الكيلو. وكاينه فوشامه غليظة 70 درهم الكيلو، كرانديه تبارك الله ديال الكيلو. 70 درهم الكيلو، 5 نجوم تبارك الله. كاينه سرقاله ديال الخيط تبارك الله 65 درهم الكيلو، سرقاله ديال الخيط 65 درهم الكيلو، سرقاله 65 درهم الكيلو. كاينه السيبيا 90 درهم الكيلو، السيبيا 90 درهم الكيلو. كاينه الشرناده تبارك الله 5 نجوم، الشرن تبارك الله مازال باقي حي 20 درهم الكيلو، الشرن 20 درهم الكيلو. كاينه الصمته 35 درهم بياسه، الصمته 35 درهم بياسه، غليظة اليوم 35 درهم بياسه. وكاينه الكولا 70 درهم الكيلو، الكولا 70 درهم الكيلو، 70 درهم الكيلو. كاين faux saint-pierre، faux saint-pierre 45 درهم الكيلو. faux saint-pierre 45 درهم الكيلو، faux saint-pierre مليح 45 درهم الكيلو. كاين الراية 37 درهم الكيلو، الراية 37 درهم الكيلو. كاين الصنور تبارك الله مازال باقي حي 67 درهم الكيلو. الصنور تبارك الله 5 نجوم 67 درهم الكيلو. كاين الشرغو 50 درهم الكيلو، كاين الشرغو هذا 50 درهم الكيلو. الشرغو 50 درهم الكيلو. وكاين sole plage 75 درهم الكيلو، sole plage 75 درهم الكيلو. كاين الدبدوب 55 درهم الكيلو، الدبدوب 55 درهم الكيلو. الصمته كذلك 35 درهم بياسه، الصمته 35 درهم بياسه. وكاين الصنور ديال 4 كيلو 5 كيلو 70 درهم الكيلو، الصنور 70 درهم الكيلو. وكاين الحداد 35 درهم، 60 درهم، 60 درهم. كاين الحداد 45 درهم الكيلو، كاع 55. الحداد 45 درهم الكيلو، حداد مليح تبارك الله. بارطاجيو الاخوان، ما تنساوش تبارطاجيو الاخوان. كاين الصمته هذه 25 درهم بياسه، الصمته 25 درهم بياسه. وكاين الصنور 60 درهم الكيلو. وكاين الحوت مخلط 20 درهم الكيلو، الحوت عاوتاني مخلط 20 درهم الكيلو، 20 درهم الكيلو. واحد 3 ماركات ديال الحوت. كاين السردين تبارك الله الجودة 5 نجوم تبارك الله، السردين 12 درهم الكيلو، السردين 12 درهم الكيلو، السردين مومو تبارك الله. وكاينه السيبيا تبارك الله هي مازال كتنقى. السيبيا تبارك الله مازال كتنقى 5 نجوم تبارك الله هي السيبيا. شوية التفاعل الاخوان، شوية ال partage. اللهم بارك. 5 نجوم تبارك الله مليح. الجودة تبارك الله والخير راه موجود كما كتشوفوا معنا تبارك الله. جميع الماركات تبارك الله ديال الحوت كاين اليوم. اليوم ناقصه 20 درهم 15 درهم في الكيلو. 20 درهم 15 درهم. سالي داك الاخر اليوم ناقصه فيه 5 دراهم على الباح. تبارك الله. وبالنسبة للناس كيسولوا على العنوان ديال المحل، حنا كاين في اكادير. القويره كاينه في الخيام. حنا كاين تحت من القويره، كاين حدا الرامسه وتحت من ال double voie ديال القويره كما كتشوفوا معنا. حنا en face مع pharmacie حضران. شي واحد يسول على pharmacie حدا اللي كيف الكويره، او اللي يسول على الكويره، اللي يسول على الجامع الكويره اللي هبط لتحت غيبان ليه المحل ديالنا. حيد حيد. الجامع الكويره، pharmacie حضران، pharmacie حضران، pharmacie حضران المحل ديالنا الاخوان. اللي باغي يجي عندنا مرحبا به. هذه هي الهبطه اللي كتهبط نيشان الكارفور اللي كاين في شارع مقاومه. هذه الهبطه نيشان اللي كتهبط الكارفور اللي كاين في شارع مقاومه. المحل ديالنا كاينه مدرسه الهمه، مدرسه ال privé. المحل ديالنا الاخوان، اللي باغي يجي عندنا مرحبا به. وما تنسوش الاخوان، راه كاين التوصيل داخل مدينة اكادير، التوصيل في الحين حتى لباب الدار، وكاين التوصيل بعض المدن. اللي بغى ال commande ديالو يصيفطها لي، محد كتكون وقت باقا خاوي في الصباح، قبل 11 النهار كنشدوا les commandes قبل 11. اللي تفرج في ال live بغا يخلي les commandes ديالو قبل 11 النهار راه ممكن الاخوان المدن. من بعد 11 كنعتذر ما نقدرش نشد ال commande ديالو، لان الحوت كيمشي وكيكون عندنا الزحام بزاف. الحوت كيمشي وكيكون عندنا الزحام بزاف. كاين بعض ال clients كيطلبوا لك شي حاجة في ال commande وكيتلقاها سالات. صافي. وتبارك الله ما نساوش كاينه كفته السردين، ما نساوش كفته السردين، تبارك الله كاينه كفته السردين، تبارك الله كاينه كفته السردين، تبارك الله. داكشي تبارك الله 5 5. حيدك الميكا، شوفي حيدك الميكا حيدها. تبارك الله ها هما لما كان عاوتاني بجوج خدامين. الكفتة، وان شاء الله حتى الكفتة royale حتى هي غادي تكون ان شاء الله. الكفتة royale حتى هي ان شاء الله غادي نصايبوها. الكفتة royale ان شاء الله غادي نصايبوها دابا. كاينه الكفتة ديال السردين وكاينه الكفتة royale ان شاء الله الاخوان. داكشي تبارك الله على ما يرام. كفته ديال نص كيلو، باغي نص كيلو كنصايبوها ب les barquettes ديال كيلو ديال 2 كيلو. حنا مستعدين معكم الاخوان في كل شيء، لجميع الطلبات الاخوان، جميع داكشي اللي كيبغيو الزبناء ديالنا حنا مستعدين معكم الاخوان. تبارك الله كما كتشوفوا معنا، تبارك الله اليوم الخير موجود. ما تنساوش الاخوان تبارطاجيو، اللي شاف هذا ال live هذا يبارطاجيه. حميد، صباح الخير. الثمن طالع في رمضان؟ لا خويا حميد، الثمن واش هبط في رمضان؟ كان قبل رمضان كان طالع على هكا. الحمد لله. ياسين صباح الخير، صباح النور خويا ياسين، صباح الورد. رشيد صباح الخير عز الدين. كاين الثمن، الثمن مناسب اخويا رشيد اليوم، الثمن مناسب. السردين ب 12 درهم، يعني راه الحمد لله. هاد الايامات العادية كان ب 15 درهم، 12 درهم، 13، الاغلبية كيكون 12 13. عبدو الرجراجي، اللهم بارك وزيد في ذلك، اللهم امين خويا عبدو الرجراجي. عبدو الرجراجي الثمن دار كتنقص. ويا خويا عبدو الرجراجي الثمن نقص اليوم على الباح ونقص على هاد الايامات كاملة، مقارنة مع هاد الايامات ناقص الثمن بزاف. علي، بغيت 10 كيلو د السردين بالادرار. خويا مرحبا، انا نصيفطها لك اخويا علي، مرحبا. صيفط لي في واتساب. النمرة 07. الحسن الله يسخر، اللهم امين خويا الحسن. ام عبد الرحمن، ثمن التوصيل داخل اكادير خويا عز الدين. كاينه 20 درهم وكاينه 30 درهم، كاين حتى 40 درهم، البعض البلايص اللي بعاد شوية. ياسين الهلالي، الكروفيت النقي بشحال؟ 130 درهم اخويا ياسين الهلالي، الكروفيت النقي 130 درهم. سلوى بن سودة، سلامي جميع الطاقم عز الدين فيش ودور عليهم واحد بواحد وسلم عليهم. الله يحفظك اختي سلوى بن سودة، سلامك عزيز. شوية التفاعل الاخوان، شوية ال partage. تبارك الله، اللهم بارك. رشيد الضحي، التوصيل مكناس كاين التوصيل اخويا رشيد كاين. مصطفى خبير، توصيل مراكش شحال الثمن؟ 50 درهم اخويا مصطفى خبير، 50 درهم. ما تنساوش الاخوان اللي بغى ال commande ديالو صيفطها دابا، واحد الوقت باقا منفسه شوية، كاين ال clients قلال شوية دابا. شوية التفاعل الاخوان، شوية ال partage. لاله ياسمين ال crevette moyenne غادي يجي واحد شوية ان شاء الله، غادي يجي. مازال ما عرفناش الثمن ديالو، ان شاء الله واحد شوية غادي يجي. محمد اسبان كابيلا، كابيلا كاين مع شي 2 كيلو ولا شحال، 2 كيلو واقيلا كاين هنا في واحد الشبكة جات ديال فليك. شي كيلو و 300 ولا كيلو 400 اللي كاين هذه كابيلا 25 درهم الكيلو. ام عبد الرحمن ديما الجودة عالية. الله يحفظك في ام عبد الرحمن دائما الجودة. سيمو مصطفى خبير الاداء كيفاش؟ الاداء اخويا صيفط لي في واتساب ونوريك الطريقة ديال الاداء كيفاش دايرة. فاطمة كاين التوصيل داخل الصحراء، كاين التوصيل، كاين التوصيل. سيمو الطوب. الطون يقدر اخويا كان بيدخل اليوم صراحة، ولكن ما دخلش، ما عرفتش صراحة واش يدخل غدا ولا بعد غدا، ما عرفتش. المهم هاد الايام ان شاء الله غيدخل. ياسين الهلالي الروجي اللي في القند هذيك 50 درهم اخويا ياسين، 50 درهم. محمد اسبان خليها ليا راني جاي ليها وشكرا. حيد ديك كابيلا على مصطفى، حيد اللي فيها مبيوع اللي فيها محمد اسبان، حيد ديك كابيلا اللي فيها محمد اسبان. مرحبا خويا محمد اسبان خليها عليك. لاله ياسمين الكولا والسيبيا شحال؟ السيبيا 90 درهم والكولا 70، السيبيا 90 درهم والكولا اليوم 70 درهم الكيلو، الكولا 70 درهم الكيلو. ام عبد الرحمن جوده التعامل تبارك الله عليك، الله يحفظك في ام عبد الرحمن تحياتي لك. الحمد لله راه الانسان كيذكرو غير الافعال ديالو، هما اللي كيذكروه في الغيب ديالو، كيذكروه الافعال ديالو. طارق 17 شحال سيبيا؟ سيبيا 90 درهم وكاين 35 درهم بياسه. هادي كيدير فيها، هادي فيها محمد الصبان. عبد الجليل الامزيل السلام عليكم. وعليكم السلام عبد الجليل الامزيل. شوية التفاعل الاخوان تبارك الله كما كتشوفوا معنا. تبارك الله دائما النظافة والاتقان كيف ديما الاخوان، بحال شعبان بحال رمضان كما كتشوفونا اليوم كتشوفونا غدا. الحمد لله. شوية ال partage عليكم. جيب واحد الصندوق ديال الصوت 12 خوينا. ركراكي اختير الله يبارك، اللهم امين خويا ركراكي، تحياتي ليك وتحياتي للناس كازا كاملين. ام عبد الرحمن وما تنساش رضا حتى هو الله يعمر هذا. ام عبد الرحمن الحمد لله اختي ام عبد الرحمن داكشي التربية من الوالدين. الا تلاقيتي واحد مزيان تلاقيت اخوه مزيان. الحمد لله. شوية ال partage الاخوان، شوية التفاعل. تبارك الله اليوم مليح ورخيص. العشاق ديال الصنديه، مقارنة الصنديه مع الصول، كتكون هاد الصنديه فيها واحد الماكلة تبارك الله رائعة بالنسبة للذه، كتكون لذيذة بزاف. حميد بن يوسف شحال لاباطيش؟ لاباطيش 40 درهم اخويا حميد، غليظة غليظة تبارك الله 40 درهم الكيلو. مرحبا. واه شحال دار؟ والله العظيم ما نكذب عليك. ما كاين والو. كيقولوا لي عايش باش كليت راه من الجوج ولا في النص. جوج كليتي في الجوج. الله يجعل البركة. الله يجعل البركة. سلوى بن زوده، كاين رضا عز الدين احسن بائعين السماء في اكادير، دائما معاونين مع الدرويش. ويا اختي سلوى بن سوده، صراحة كنمشيو للسوق كنفكروا في كل شيء، يعني كل شيء خاصو ياكل الحوت. طارق، واش كاين شي كرتونة مخلطه والثمن؟ خويا الله يجازيك. خويا طارق، ممكن انك تدخل عندي الواتساب ونهضر انا وياك. النمرة ديال 07. من الاحسن انك تاخذ كدوز live وكتفرج الحوت اللي بغيتي، كتشوف الفيديو اللي بغيتي وكتهز ورقة وستيلو، كتقيد داكشي اللي عجبك، كتقيدو في ورقه. مثلا بغيتي اناناس كيلو اولا 2 كيلو، بغيتي لويزي اولا كالامار اولا، كتختار داكشي اللي كيعجبك انت بالذوق ديالك وكتقيديه في ورقة ونجمعو لك ونصيفط لك ال total. امين. صباح النور اخي عز الدين، اللهم بارك ويسر. اللهم امين. فاني تحياتي ليك. المهم الاخوان، بلا ما نطول عليكم، اللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه، وغادي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.